أنا كنموت. هذه هي آخر هدرة وصلت من سفينة الأشباح أورانج ميدان. فاش وصلت فرقة الإنقاذ لقاو كل شيء في البابور 100 خدامة طايحين في بلاصتهم، عينيهم محلولة وكيشوفوا في السماء، وعلى وجوههم تخنزيرة ديال الخلعة ما عمر شي حد شاف بحالها. ما كاين لا جروح لا قتال. شنو هي الحاجة اللي قتلت الطاقم كامل في لحظة واحدة؟ قبل ما يلقاو الجواب البابور تفركع وغرق ودمع معاه السر ديالو للأبد. القصة الكاملة للغز سفينة الأشباح داب على القناة.